اشياء شو؟ لا لسه. بقول بكيت شكله خجاج من مرة.
لازم تشكرات أيوة. هذا بحسه عادي أخوي إذا صار ممثل كوميدي. جد هاي الوصفة ساكنة. شوي نسيت لبست. نشوف قناة الجزيرة. اوه عشان فيها بالخشب عادي. في خشب تحتها كمان اجيب له. بس نيال هاي اجيب تلفون رام. ريحة الجو ضخمة. ها احسن عشان يبين. متر وشوي صح؟ 20
20 برضه 20 تعال 20. برضه 20 برافو. done. هيك ها. عوج البرغي. خشب الفتحات مكسرة. ما بطخة شكلها مطفية بين البايت. 매운 음식을 잘 못 먹는 시오를 진짜 맛있어. 시중에 판매가 됐고 아주 중요하신 분입니다. 할머니 시오가 준다고 할머니가 안 믿겠지. 문제를 제가 내야 돼. 그래서 아빠 얘기했으면 문제 자신 있어? 대신 정답을 다 맞춰야 돼. 틀리면 안 돼. 몇 분 만에 할 수 있어. 쓰면 고치면 된다. 틀려도 괜찮아? 응? 쉴 수. 시원하 그래. 할줄 잘 갔나? 잘 되기나? 집도 하나 탁 사고 해야 되긴 맨날 집 사겠노? 큰 사랑에 조금이라도 보답할 수 있기를 바랄 뿐. 한가한 틈을 직원의 미래 너희를 보면서 했다 이거. 다시 내가 또 조심을 사. 나를 하단 증거.
عندي مصنع ايس كريم بردان ورا تعمل يصير بدون ما تحمله بايدي اصلا اطعم بكثير لان انا اعمله بس تصير وهم ما يساعدوني ولا اتفرج على يا اخوي كذا كل ما يكون لازم افتح الباب المفتاح وانت تقوم بنا الطريقة الثانية اللي هي المفتاح بنخبي ورا صنعوا سلاح لاسترجاعه ولكن الحمامات كريم جول. المهم دي مخلوطة بصراحة.